السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كما وعدتكم البارح في ال live وقلت لكم الشيرات غدوه غادي ندير لكم les tranches pâtissées. اليوم درتهم لكم واحد la génoise تجي خفيفة ساهله، تجي قطن قطن الشيرات، والتزيين شوفوا كي جاو ما شاء الله. خواتاتي قبل ما نبداو الفيديو كما قلت لكم على شركة نيو فيزيون علم وعمل، الشيرات la rentrée قربت، وجدي لولادك من دروك، شيلهم منصات بدي تقري فيهم، وجديهم راكم عارف باش يطلعوك فاهمين خير من يديروا les cours برا بالدراهم غاليين. هنا شوفي تقري ولادك وتزيدي تخلصي اسبوعيا. نقسم لكم بالله يا خواتاتي لا تولي تخلصي اسبوعيا، دوها علي انا خلصت والحمد لله يا ربي. قلت لكم دخلوا الشيرات، غادي ندير لكم الرابط في التعليقات، ندير لكم مثبت. كاين القائده ناعمة زياني، ناعمة هي اللي تفهمكم كل شيء، وان شاء الله باذن الله تبدو الخدمة وترحموا حباباتي وتولوا تخلصوا وتقروا ولادكم. هنا شوفوا خواتاتي كي جات هذيك، كما قلت غادي ندير لكم الرابط في التعليقات. راني خوف خاطر قالوا لي راكي تهضري للشركة وراكي الوصفة غادي تروح لنا. هنا نبدو بسم الله على بركة الله في la génoise. هنا شي عندي، هنا غادي ندير، شوفوا انا عندي بيض صغير درت 5 حبات، وانتم لا عندكم بيض كبير ديروا 4. انا من صغير هاد الوصفة تجيو فيها 4 حبات كبار. انا من صغير شوفوا هنايا البيض كان بارد في الفريجيدير، درته في الماء دافي باش يدي لي حرارة على حرارة الغرفة كما نقولوا، يجي حرارة معتدلة. هنا راني ندير فيه هذاك البيض، درت مع قرصة تاع الملح، كاس ماهوش معمر تاع السكر خواتاتي، انا ما نبغيش السكر فيها بزاف، ماشي معمر كما شفتوا، كاس تاع 220. هذا العبار تاع الكاس هذا غير كيما هذاك تاع ام وليد، راكم تعرفوا la génoise. اللي ما عندهاش خواتاتي ال pétrin دير بال batteur normal. المهم طلعوها خلوها تخدم لغاية تطلع كيما نقولوا double، كيما نقولوا double triple de volume، ماشي غير double. عندكم هنا كي تطلع خواتاتي، شوفوا هنا كي طلعت ما شاء الله. هنا اش غادي ندير لها خواتاتي؟ عندي هنايا غادي ندير لها شوية تاع ما، شوفوا هذا الماء يزيد يعطيها وحده خفه روعه، 2 مغارف تاع ما، ونزيدها مغرف تاع زيت، مغرف تاع زيت، ونخليها تخدم تطلع تطلع تطلع. دوك نوريكم القوام تاعها كي داير. كما قلت خواتاتي هذاك ال live تاع البارح راني supprimé ته، الله غالب وجهي بان كي طاح لي تيف وجهي بان supprimé ته. المهم انا supprimé ته اللي كان في قلبي قلته و supprimé ته خواتاتي. هنا شوفوا ça y est c'est bon. هنا اش غادي ندير؟ شوفوا هنا القوام تاعها اللي تطلع كيما هكا الشيرات، تطلع غاية غاية باش تجيكم خفيفة وتجيكم ناجحة. وصفه ساهله تاع la génoise، même تبغوا ديروها هكا، تبغوا ديروها في une tarte صغيرة، ديروا هاد الوصفة. هنا عندي هذاك الكاس الثاني عبرت به كاس فرينه، غادي نزيد معاها مغرف معمره غاية، شوفوا هنا مغرف معمره ملعقة مليحة ونص. انا هاد الوصفة تاعي ما نبدلهاش toujours، انا كان اللي يديروا كاس فرينه انا ندير فيها كاس عاد 2 مغارف معمرين. انا هنا نقصت شوية، درت مغرف ونص. دوك تشوفوها كي تجي خفيفة تجي تقولي قطن. زدت هنا paquet تاع خميره الحلويات. هنا عندي la vanille، انا كملت لي سيت ما باش نشري la vanille البارح، شريت صوالح ونسيت. هنا درت كيما نقولوا اللي بقى لي شوية هاك شوية لميتها ودرتها. انا la vanille ما نديرهاش في الاول الشيرات، ما نديرهاش مع البيض كي تبدا كي في الاخر، نديرها مع الفرينة علاه باش تقعد لك الريحة تاعها مع التالي تجي شابه، كيما نقولوا تقتل هذيك الريحة تاع البيض. هنا عندي ال fouet، كاين اللي يبغي يدير ب spatule، انا نبغي نهويها بال fouet. نقسم هذاك الفرينة تاعي على 2 دفعات، على 2 خطات كيما نقولوا، نغربلوها الى الصفايه الشيرات، الى تصفوا الفرينة تاعكم. راكم عارفه هاد جينواز فيها دوك تبغي الفرينة مهويه باش تجيكم خفيفة. القاعدة تاع la génoise normalement راكم حافظينها كاع، راكم تعرفوها وكاع تبغوا ديروا la génoise، كاين اللي تستقلاه وكاين ما تستقلاش، كل وحده وكي. بصح شوفوا تبعوا هاد الوصفة تنجح لكم ان شاء الله باذن الله. هنا شوفوا درت الاولى، زدت كملت ديك الزاوجه تاني، انا ندير غير 2 خطات، قعدت غير بال fouet بال fouet نهوي فيها. من بعد جبت هذيك la spatule وال fouet. شوفوا الشيرات هنا كي بديت ندير في الفرينة شعلت الكوشة تاعي، وراكم عارفين la génoise ما عندهاش كيما نقولوا ما عندهاش عمر، دخلوها 10 دقائق ما تزيدوهاش، شعلوها كيما نقولوا. اللي عندها ventilé طيبها كيما نقولوا تجي خطره واحدة، اللي عندها فوق من تحت ومن فوق انا طيبتها من تحت وما نحليوش عليها الشيرات. كي تشعلوا الكوشة وديروا la génoise تاعكم، كيما نقولوا ما حسبوا 5 دقائق من تحت طفوا وزيدوا من الفوق 5 دقائق ça y est، خاطش على بالكم تزيدوا لها الوقت في الطياب تيبس لكم. هنا عندي هذا السنيد تاعي، هذا normalement راه معروف كاع، راكم la plupart على حسب ما نظن كاع راكم شارينه. هاد السنيوات ملاح، انا يعجبوني. انا نطيب فيه غير la génoise شيرات، ما نطيبش فيه ال gâteau parce que علاه؟ هاد la qualité اللي شريتها كي ندير فيها الكاطو من تحت ما يطيبليش من تحت. بصح علاه يعجبني في la génoise؟ ما يحرقها ليش. كون درتها في السني هذاك الاخر تنحرق لي، وهذا ما طيب لي صفرة ما شاء الله. هنا ça y est c'est bon. شتوني درت هذا papier cuisson، راني étaler فيها هنايا، نمشي فيها. شوفوا ديك l'appareil تاع la génoise كي جات ما شاء الله، تقولي كريمه. هنا ça y est درك سويتها مليح مليح، خبطها خبطه زوج، ديتها طيبت كيما قلت لكم. عطيتكم الوقت تاع الطياب 5 دقائق من تحت و5، والنار ماشي النار normale عاديه، و5 من الفوق. خاطش علاه؟ كنت تزيدوها الشيرات ça y est كيما نقولوا تيبسلكم، وهي راهي غير بيض وفرينه. هذه هنا ديت طيبتها خواتاتي. شوفوا هنا كي طابت ما شاء الله، جات واحد la génoise روعه خواتي. هنا راهي حاميه، خليتها هنا بردت باش عادا كيما نقولوا دوك باش نحطها. هي normalement انا درت غلطه، بصح والله شوفوا واحد يزين نيته تجي حاجه تجي كيما نقول. normalement ال génoise نديرها من قبل ولا نديرها الصباح. انا تمتم شيرات درتها اليوم الصباح. طيب درت la génoise، خليتها بردت شويه، عاود قعدت غير. شوفوا هنا كي جات يا دار الشيرات. شفتوا هذيك la génoise كي دايرة خفيفة خفيفه. شوفوا ديك la couleur تاعها مع الفرينة شابه ماما. شفتوا كي جات عندكم هنايا؟ خليتها تبرد هنايا شويه، راهي دافيه، خليتها تبرد مليح مليح مليح. درتها كيما نقولوا عند ال climat وخليتها. انا دوك نبدا في ال montage. ça y est c'est bon. هنايا دوك تشوفوا كي نقلبها كي طابت لي. علاه قلت لكم نبغي هاد السنين نطيب فيها؟ parce que الاخرين وين ما نطيبهم في الاخرين ينحرق لي. معنا cuisinière تاعي مجهده، والجينواز ما تبغيش نار قليله خشيرات، ما تبغيش نار كيما نقولوا ناقصه. شوفوا هنا ديك الجينواز كي ناجحة، ما تتكسر راكم تشوفوا بعينكم الشيرات كي جات شابه. هنا تبغوا ديروا une tarte كبيرة، ديروا زوج تاع les génoises كيما هكا، ما ديروش ثلاثة parce que راكم تشوفوا فيها راهي عالية. هنا دروك غادي نقطع. شا غادي ندير؟ جبت هنا كرتون هذوك تاع ال papier cuisson هذاك اللي ولا نشرو فيهم كراطين هذوك، قطعتها باش كيما نقولوا تجيني les tranches يجوني يقطخوها. راكم تشوفوا كي راني نطراسي ونقطع، نطراسي ونقطع حتى اللي قطعتهم كاع. تجي العملية سهلة كيما قلت لكم. اللي تبغي تصنع une tarte دير زوج كيما هكا ودير وتمونطيها، دير كيما نقول لك crème chantilly في الوسط، ودير مكسرات، ودير كيما نقولوا لي تزيين عندها، ودير وحده فوق تشربها، وتزيد هكا في le tour دير كاوكاو ولا دير حاجة. المهم تجي شابه une tarte كبيرة، تجي قدامها كبيرة تعرفوا علامة. شوفوا الشيرات هنايا كي جات خفيفة. راني عارفه غادي تعجبكم هاد la génoise وتجربوها الشيرات. شوفوا هنا كي جات، هنا قطعتها كاع. بقات لي هذاك ال morceau، هذاك ال morceau صغير قلعته بصح درته tranches ما طلقتهاش. هنا شوفوا خواتاتي، انا بغيت نسرع لكم الفيديو باش تشوفوا كيما نقولوا الوصفة والمصداقيه تاعها كي جات شابه. هنا دوك غادي شا غادي ندير؟ انا درت كيما نقولوا درت la chantilly تاعي. شوا شوفوا الشي تعرفوا كي راني هنا قنطانه. la chantilly عطاها لي مشي شابه، الشوكولا بيضاء عطاها لي تاني مبغاش تدوبلي. تعرفوا كي وليت واحد اللي قبضتني، كنت دوك تشوفوها نضاي نشري لي زعما يعطيني واحد la chantilly شابه تجي شاده، بصح هادي هي تندرب ندرب ندرب مبغاش تطلع لي. بصح من بعد غادي نروح له، من بعد غادي نروح له نهضر معاه. pourtant انا cliente تاعه نشري عليه صوالح الكاطو، هي ماشي عارف مالها بان شونتي ما كان حاله قولي ما. هنا نبداو في المونتاج. هنا عندي ال sirop درتها كيما نقول، ديروا نص كاس سكر ونص كاس تاع ما وخليهم يغلو يدروا 10 دقائق، خاطش ماشي بزاف، ما تشربوش بزاف، ما تكثروش، راكم عارفين السكر. بصح راه كاين السكر الشيرات صاير كاين، طلقوه normal. هنا كنت تشوفوا la chantilly تعرفوا كي راني هنا راني نطلق فيها ونطبخ من الداخل parce que مبغاش تطلع لي، قعدت لي هكا. شوفوا كي قعدت، وعاد ما كثرتش الحليبه كيما نقولوا، درت كيله تاع شونتي ونقص كيما نقولوا، درت ماشي النص، فوق النص غير شوية. نضاي نخدمها تجيني طاف كي تجي كي الفرماج. وهذه عندكم كي هنا شازت في الوسط، درت لها هذيك super crème، وزدت لها شوية تاع مكسرات. درت شوية لوز ولا قرقاع، ولا انا درت قرقاع خواتاتي باش تجيني لداخل تعطي بنه شابه مع هذيك الكريمة تاع الشونتي. وهنا شوفوا كي راني ندير خواتاتي، نزيد نشربها بهذاك ال sirop. دروك نبدا ندير في la chantilly، راكم تشوفوا كي ندير لها. شوفوا هنا كي راهي جارية، طافو السكت والله. درتها في فريجيدا وخليتها، ومن بعد قلت لهم تقهووا بها وصاي. هنا شوفوا كي راني ن étaler فيها. صورت لكم غير هذه خواتاتي كي كنت ن monter فيها. الاخرى كيما نقولوا هذه درتها في ال congélateur وبديت ن monter في الاخرى. هنا اللي قديروها في كون ما درتهاش في ال congélateur تغبني في المونتاج، تغبني كي ندير هذيك super crème. انا درت super crème caramel خواتاتي، وانتم تبغوا ديروا fraise، ديروا banane، ديروا citron، اللي بغيتو ال goût اللي تبغوا ديروه. انا يبغوا كراميل ولادي. هنا صاي درتها في congélateur قبضت روحها شوية. نزيد نديرها هنايا هذاك ال super crème من الفوق كيما هكا، تزيين بسيط كي تاع المحلات، شي كي كنا نشوفو les tranches من ال pâtisserie كيما هكا. هنا ندير فيها غير بشوية، خاطش علاه كانت في ال congélateur خفتها تخلط لي مع ديك قلت لكم زعما سمحوا لي كارثة. هنا شي ماني ندرع كاع عليكم والو، وماني كيما نقولوا نزيد فيها اللي كاينه راني نقول لكم عليها. انا ما عجبتنيش même الشوكولا تاع فوق قابسه، دوك نرفدها نديرها في بورصة هذيك نردها له شونتي الله غالب، بصح هذيك نردها له مبغاش تذوب. هنا شوفوا الشيرات، درت هذاك super crème عادي كيما هكا، ريحتها شابه تعرفوا كراميل واحد البنه فيها. وهنا شا غادي نزيد، عندي كيما قلت لكم الشوكولا تاني مزيان، كانت عندي واحد شوية كنت داستها، غادي ندير لها غير هكا زيكزاك بسيط، وندير des rosaces. راكم عارفين التزيين كي داير. هنا كيما كنتو تشوفوا درتها كي تاع المحلات، حاجة تاع دار الشيره تنقيها. راكم تشوفوا الكوارث اللي رانا نشوفوهم في ال pâtisserie على انا والله يا خواتاتي ماني ناكل pâtisserie تاع برا، صاي ما كتبش عليكم. même تقولوا هذوك les pâtissiers الكبار، هذاك فلان وفلان، هذوك كيما قال لك مزوق من برا، وشحال من الداخل راكم شفتوا بعينيكم déjà. انا نشوف فيسبوك يزوقوا يسيكوا لك برا، تقولي ناكلوا عينيا مغمضين، انت تدخلي لداخل تعيفي حياتك، تعيفيها تكرهي. vaut mieux كيما نقولوا ديري حاجة في ولادك هكا تاكليها تاع الدار نقية وشابه، راكم عارفين خواتاتي. وهنا درت هادو des rosaces كيما كنتم تشوفوا هكا، زينتهم تزيين بسيط. والاخرى ثاني مونطيتها درتها هذيك كيما نقول دوك نوريها كما قطعتهاش، خليتها كيما نقولوا تجمد غاية باش نقطعها، درتهم في الفريجيدير. البنه ما نقولكمش، الخفة ما نقولكمش، mais الله غالب la chantilly دارتها بيا. هنا خواتاتي شوفوا قلت لكم راهي ما قبضتش روحها كاع، ما قبضتش روحها. هنا شوفوا خواتاتي، دوك نديرهم في صحن التقديم، ودرتهم يبردوا شوية ومن بعد وريتهم لكم كي جاو من الداخل. شوفوا هذه الزاوجه زينتها كيما هكا تزيين شباب. دوك من بعد قالي غير نقطعها كيما هكا، تقدر نروح نقطعها وصاي. هنا شوفوا خواتاتي c'est bon، راهم les tranches تاعي pâtissiers راهم وجدوا. شوفوا كي جاو ما شاء الله، جاو روعه الشيرات. هنا دوك نقسم لكم تشوفوا، شوفوا ديك la génoise كي شابه خفيفة قطن قطنيه والبنه ما نحكي لكم الشيرات، مع فوغيتها بهذوك المكسرات وهذيك الكراميل تاني جات تخلط ما جات روعه الشيرات. نتمنى الشيء يعجبكم هذا الفيديو تاع اليوم. ما تنساونيش حباباتي غير بدوك les j'aime، وما تنساوش كيما قلت لكم الرابط تدخلوا الشيرات، والله غادي كيما نقولوا ما تندموش كي تدخلوا لهاد الشركة، ما تندموش الشيرات. تهلاو في رواحكم. شي الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامة.